كاف 24 تنقل لكم الحدث بالصوت والصورة. هزو عصا وضربني للراس وضربني ليدي، صافي من تما مابقيتش عاقل على والو. انا حنا لان ملي كنمشيو عند المخزن تيهزوا علينا يديهم وما كيعطيوناش حق، في المخزن هاز الموس وكيشير بيه والمخزن كيشوفوا فيه. حدي وعبد الرحيم كنت جالس في المحل ديالي، يلاه بديت كنسد شويه، دخل واحد الدرب الكلب ديالو سنسله في يدو كيشوف السلعه، دخل الكلب بدا كينبح ليا دار ليا الفوضى في الكراج. قلت له خويا حيد الكلب بقى كينبح عليا وقال لي انت ماشي سوقك، بقى كيهز السلعه. بغيت نخرجو برا، حرش عليا الكلب عضني من رجلي. يلا انا بديت كندافع على راسي من الكلب، هزو عصا وضربني للراس وضربني ليدي، صافي من تما مابقيتش عاقل على والو. انا صافي شو شويه وفقت، لقيت راسي في الدار كنطل من البالكو، كيبانوا لي الناس كيشيراو بالحجار والبيبان كيشهرسوا. يلا طلعت من البالكو على المحل، بغيت نشوف شنو كاين، جاتني حجره للوجه، عاوتاني فحال ضغط شويه سال لي الدم، هبط لي الدم مني فين مابغاش يحبس لي الدم، جاني فحال النزيف. صافي جاو البوليس هزونا كاملين داونا للكوميساريه. نعاود لكم شنو وقع. انا انا السيده ديال هذا الاخ اللي تكرفصوا عليه هاد الناس هادو. انا جايه كما العاده كنحط وليداتي، عندي جوج وليدات حاطاهم في دارنا، كنجي كل عشيه كنخدم وكنجي ندي وليداتي من دارنا. كنجي كنلقى دارنا عامره دم، دري خويا سخفان ما عاقلش على راسو، الدم، الناس هزن الجناوه، هزن كما تيقولوا 14. واحد الموسم ديال عباد الله، واحد الناس ما نقولش لك، واحد الحاله تكر لكاع العيالات، لكاع عمرت خويا يلاه والده، والام ديالي ما كاين حتى شي واحد، والدري كان حاضي المحل. لا هاد الناس ما عمرنا ما شفناهم وما كنعرفوهمش وما عندناش معاهم شي عداوه، ما عمرنا ما شفناهم، ما عندناش معاهم شي عداوه. اللي شفت الولد اللي حرش على خويا هذا الكلب، وشفت الاب وشفت الام وشفت شي دراري اخرين، حيت هو مني عيطوا ليه من القهوه كانوا معاه شي دراري حتى هما جابهم معاه، وتكرفسوا على الوالده وتكرفسوا على خويا وتكرفسوا على دارنا وبالجناوه وبالحجر وبالسناسل. انا بغيت ياخذوا لنا حقنا وحق خويا اللي مدقدق وما عاقلش على راسو، وشوفوا الحاله وشوفوا الدم وشوفوا هاد التكرفيسه هادي وشوفوا الحاله. انا دابا ملي شفت هاد الشيء هذا انا حامله، انا الله ياخذ فيهم الحق، انا كنت حامله بنادم طاح ليا بديك الخلعه، يلا عندي شهر، الله ياخذ فيهم الحق، عندي جوج وليدات وكنتسنى تيلاد، الله ياخذ فيهم الحق. دابا انا اللي طالبه دم خويا ما يمشيش هكاك، وطالبه من الناس طالبه من المخزن ياخذ لنا حقنا، لان ملي كنمشيو عند المخزن تيهزوا علينا يديهم وما كيعطيوناش حق. علاش هو كيعطيوه الحق وحنا ما كيعطيوناش حق؟ والبوليس هزوه من الدار، يعني محيح وحنا داخل الدار، وانتوما المخزن كتشوفوه هو محيح برا وجاي عندنا وهاجم علينا وب14 وبالسناسل، يعني نتوما شفتوا كلشي على عينيكم. علاش ملي مشينا عندكم وقصدناكم ما عطيتوناش الحق؟ واحد كيضاربنا عند واحد، فينا هو الامن؟ فينا بلاصه الدائره جوج كيصيفطوك للدائره فلانه للدائره فلانه، حنا مشينا للكوميساريه اللي حدانا كيقولك سيري المهديه سيري، حنا هما جايين هاجمين علينا، المخزن جا لقاهم هما هاجمين علينا، حنا بغينا حقنا. دابا انا كنت كنخدم على جوج الوليدات، الراجل الله يحسن العون كنخدم على جوج الوليدات، دابا ما بقيت لا نمشي نخدم لا والو، هنا جالسه الام ديالي مرعوبه، الاب ديالي مرعوب، خويا انتما كتشوفوا الحاله ديالو والخسائر اللي تسبوا لينا فيها والفلوس اللي مشات لينا من الكراج، راه لا اله الا الله. بغينا حقنا، بغينا السلطات ياخذوا لنا الحق. علاش هما كيعطيوه الحق مني مشى عطاوه الحق، وفي المخزن هاز الموس وكيشير بيه والمخزن كيشوفوا فيه. فين هو المخزن؟ فين هو الامن؟ واش اللي قتل كتمشي على بارده؟ ها
راه اللي قتل دابا ولات كتمشي علو بارده. دابا حنا بغينا المخزن ياخذ لنا حقنا، لان الناس اللي هجموا علينا هاد المره ها هما دابا هازين الماس وجالسين في دارهم. كيقول لك حتى واحد من جهتهم هما ما يدوز لينا من حدا الدرب ديالنا ولا ما يدوز لنا من حدا دارنا. علاش؟ واش حنا ما غنخرجوش؟ واش الام ما تمشيش لهذا، ما تمشيش للسوق، ما تمشيش تخرج، ما تشوفش الاحتياجات ديال ولادها؟ انا ما نمشيش نخدم. عندهم صوابر. جاو الناس وشافوهم وهضروا معانا وتا هما تيعرفوهم عندهم سوابق. هاد الناس هادو وقالوا لينا راه كيجريسي بالكلب كنلقاو مع 5 الصباح 4 الصباح كيجريسي بداك الكلب، كيجريسي البزاطم كنشوفوه كيجريسي. حنا دابا ما عالمينش على داك الشيء، الناس اللي قالوا. المهم دابا حنا هاد الشيء اللي في قلب دارنا، حنا كنطالبوا بالحقوق ديالنا. راه حنا ماشي في اليهود، راه حنا في المغرب. دابا الاجراءات اللي درنا اليوم راه حنا هذه سيمانه وحنا كنجريو، هذه سيمانه من نهار الحد وحنا كنجريو حتى واحد ما بغى يعطينا حقنا. عندنا التصاور، عندنا الوراق، عندي انا الوراق باش عندنا شهاده طبيه ديال الدري شنو طرا شنو جرى. هازين الوراق، هازين الملف اللي كنتلاجئوا ليه ما كيعطيوناش الحق. اللي كنمشيو لعندو ما كيردنا، ما كيعطيوناش الحق. حنا ما بغينا والو، حنا مولفين لا بمخزن لا بمدابزه لا بحتى شي حاجه. حنا الناس كيشهدوا، حنا بقاو كيبكيو الناس ملي شافوا ديك الحاله، كيبكيو علينا، تيبكيو الناس. ها جيراننا سولوا جيراننا سولوا الحومه ديالنا، هما كلهم سولوها. كما قلت لكم انا الاخ ديال الدري مول المحل اللي مقابل ليا الدري خويا المحل ديالي. كما قلت لكم انا جيت مع 11 ديال الليل، كنت خدام. جيت لقيت كلشي مهرس، كلشي مدقدق، الباب مهرس، كلشي مهرس. لقيت الدري خويا ناعس في الدار كله دمايات مهرس من يدو. دابا راه ما عرفتش كيفاش هضر معكم. مره كتجي الدوخه، عاد غنهزوه دابا للسبيطار، غنمشيو ندوه للسبيطار. دابا الغريب في الامر، انا اللي ما بغيتش نفهم، الغريب في الامر هو ان البوليس السلطات جات قدام الباب، لقاتهم هاز الحجر ديالهم بالسناسل ديالهم، هزوهم من القلب قدام باب الدار هزوهم. والدري خويا راه خرجوه من الدار. قلنا لهم حنا الدري خويا، قالت لي الولاد الدري خويا ما نقدروش نخرجوه. قالوا لا غير خرجوه، حنا في الحمايه ديالو، غير خرجوه. منين نتوما هزيتوا الناس من قدام باب الدار ولقيتوهم هاجمين، وباه قبل ما يجيو البوليس ملي شافوا البوليس دايرين مع الزنقه ديالنا عطى لمرتو الجنوي. مرتو خوات ما بقاش كدور تما قدام الدار، دات الجنوي ومشات. هزوهم داو حتى الدري خويا، مشاو للسبيطار، جات لومبيلونس هزهم للسبيطار، داو للسبيطار صايبوا رقم السبيطار. ما كاين حتى شي واحد اللي لا اطباء لا والو اللي غيصايب لهم وريقاتهم ولا غيشوف الدري شنو عندهم. دابا الدري هذا ما عارفوش اصلا شنو عنده. من الصباح ملي جيت انايا للمحل، حليت المحل لقيت كلشي مدقدق. ملي مشيت انايا للدائره واحد، مشيت للكوميساريه ديال القصبه، صيفطوني للدائره واحد. ملي صيفطوني للدائره واحد قالوا لي لا خصك تمشي تجيب لنا خوك. ملي جبت خويا قالوا لي خصك تمشي للدائره جوج اللي كاينه في مهديه. ملي شفت الدائره جوج اللي كاينه في مهديه ما عطاوني حتى شي حق، ما جاوبونيش. يقولوا لي سير جري، ما عندنا حنا ما نديروا لك، حنا كاين تبادل الضرب والجرح. ما كاين لا تبادل الضرب والجرح لا والو، راه في قلب دارنا هاجمين علينا. نتوما راه غتشوفوا كلشي، ها هو الحجر، كاين الدجاج مهرس. المحل عندي دابا تشوفوا كلشي مدقدق. انا الاب ديالو سيدي كنت في سيدي سليمان، تيغوت ليا كنتي، قالت لي يا عمي زاد تيهرسوا عندنا البيبان، مالكم؟ انا بقيت جاي مدهشر، جاي طايح مرر وين ما ملي جيت اسيدي دزت الكوميساريه نيشان، لقيت والدي فرشخينهم مره. من تيعاودوا ليا قالوا لك اسيدي راه جاو شي ناس عندهم الكلب ودخلوا للمحل، حرشوا على الولد الكلب وضربوه بزرواطه. من ضربوه بزرواطه هذاك الدري ولدي ناط غيدفع هذاك الدري، من دفعو الدري ولدي غاب مره، من دفعو مشى تيجري جاب عائلته، جاب باه سميتو محسن وجاب جلويته 14 وجاب صحابو معاه كانوا جالسين في القهوه وساو تيفرعوا في الدار. المراه عندي انا لقات الولد سخفان، هزوه دخلوه وسدوا عليه الباب. ما كاين انا لا تما، ما كاين لا ولدي تما، كاين عمرو وكلمتي. وتكرفصوا لي على ولادي من مره، ما خلاو لا جاج لا والو. انا تنطلب من الامن وتنطلب من المسؤولين الله يرحم والدينا ياخذوا حقنا، راه حنا تكرفصنا والباب اللي مشينا ليه تلقاوه مسدود.
تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش الاشتراك في قناتنا على يوتيوب وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد.